قتلت المعلم خضر. طب غوري انت دلوقتي، انت هتعمل ايه يا دنجل؟ هتعرف دلوقتي يا باشا. ولا لمبي؟ نعم يا معلم. انا عايزك تروح تخلص حلال كهربا. ايوه بس بكام؟ روح نفذ اللي عمك دنجل قالك عليه. يلا حاضر يا باشا حاضر. يعني الرجاله كانوا رايحين يخلصوا على وانا خيانه ماتوا. يا معلم انت زعلانه ليه طيب؟ استاكوزا غور من وش. طب ليه بس يا معلم؟ قلت لك غور من وش يا استاكوزا. حمامه على النعمة افتح عليك ابو الجحيم يا ابن المعلم عطوة. ايه ده وانا فين؟ السمسم فوقك من الكلام ده دلوقتي. اللي خلص عليا الولا كبوكا، واللي كان مخلاه يخلص عليا كده هو دنجل، واحنا لازم نخلص على دنجل دوت هو الكبير بتاعه. والكبير دوت عنده رجاله بحته وانت عمرك ما تتخيلها، فعشان كده روح المكان اللي انا هقولك عليه دوت، هتلاقي في طياره هناك. خد الطياره ديت عشان تحارب بيها دنجل هو اللي معاه. هذا المكان اللي سمسم قال لي عليه. على النعمة اوريك يا دنجل انت والكبير بتاعك. انتوا اللي فتحتوا على نفسكوا يا باب جحيم، وانا مش هسمي على حد. اسمعها يا خالة غجر، من النهارده الحارة دي بتاعتي، وكل واحد في الحارة دي هيدفع عتاوة، واللي مش هيدفع هيموت. ايه الحارة دي مفيهاش قانون ولا ايه؟ لا مفيهاش، ومن النهارده انا هحط القانون. زبادي وفول. ايه؟ خلص بجنيه. امشي يلا من هنا، ما شافش وش امك هنا تاني، عشان لو شفت وشك العشا ده هنا تاني هطلع. يا كبير ولا خير دوت هشوف مين الوين. الحقني يا باشا الحقني. مالك يا واد في ايه؟ حكت المامور في القاهرة ضربني وبيقول لي قول لي الباشا بتاعك هو ودنجل، وبيقول لكم الحرب ابتدت، ولو انتوا ما جيتوش من استحارة الاسود هيجوا هنا على قصر مش هيخلي ولا واحد فينا عايش. يا باشا احنا لازم نروح هناك، والولد دوت انا عارفه كويس هيعمل اللي في دماغه، وعمره ما قال كلمة وما نفذهاش. يعني احنا لو ما رحناش هيهاجم على القصر. وانا كان كفتة جاهز العربيات اللي هنروح بيها على هناك. حاضر يا باشا. انت مين يا عم؟ انت عايز مني ايه؟ اطلع قدامي يلا من غير كلام كتير. المصيبة اللي انت جايبها معاك دي على كابوريا، ده واحد من رجالة الكبير. خد الولد دوت سكينة. الله يا عم وانا عملت حاجة؟ ده انت عيل غبي ما بتفهمش اي حاجة. حد قالك تجيب الليلة دوت؟ خلاص يا عم انا اسف. المهم يلا بقى نروح في المكان اللي هيحصل فيه الحرب. أخيرا خلصنا من دنجل وأعرف دنجل.